بسم الله الرحمن الرحيم السلام على آدم صفوة الله من خليقته السلام على شيث ولي الله وخيرته السلام على إدريس القائم لله بحجته السلام على نوح المجاب في دعوته السلام على هود الممدود من الله بمعونته السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته السلام على يوسف الذي نجاه الله من الجب بعظمته السلام على موسى الذي فلق الله البحر له بقدرته السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته السلام على شعيب الذي نصره الله على أمتي السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئتي السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزتي السلام على أيوب الذي شفاه الله من علتي السلام على يونس الذي أنجز الله له مضمون عدتي السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتتي السلام على زكري الصابري في محنتي السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادتي السلام على عيسى روح الله وكلمتي السلام على محمد حبيب الله وصفوته السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته السلام على فاطمة الزهراء ابنتي السلام على أبي محمد الحسان وصي أبيه وخليفتي السلام على أبي محمد حبيب الله وصفوته السلام على الحسان الذي سمحت نفسه بمهجته السلام على من أطاع الله في سره وعلى نيتي السلام على من جعل الله الشفاء في تربتي السلام على من الإجابة تحت قبتي السلام على من الأئمة من دريتي السلام على ابن خاتم الأنبياء السلام على ابن سيد الأوصياء السلام على المدرسة السلام على ابن فاطمة الزهراء السلام على ابن خديجة الكبراء السلام على ابن سدرة المنتهاء السلام على ابن جنة المأوى السلام على ابن زمزما والصفاء السلام على المرمل بالدماء السلام على المهتوك الخباء السلام على خامس أصحاب الكساء السلام على قريب الغرباء السلام على شهيد الشهداء السلام على قتيل الأدعاء السلام على ساكن كربلا السلام على من بكته ملائكة السماء السلام على من دريته الأزكياء السلام على يحسوب الدين السلام على منازل البراهيم السلام على الأئمة السادات السلام على الجيوب المضرجات السلام على الشفاه الذابلات السلام على النفوس المسطلمات السلام على الأرواح المختلسات السلام على الأدساد العاريات السلام على الجسوم الشاحبات السلام على الدماء السائلات السلام على الأعضاء المقطعات السلام على الرؤوس المشالات السلام على النسوة البارزات السلام على حجة رب العالمين السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين السلام عليك وعلى الملائكة المضاجعين السلام على القتيل المضلوم السلام على أخيه المسهوم السلام على علي الكبير السلام على الرضيع الصغير السلام على الأبدان السليب السلام على العترة القريبة السلام على المجدلين في الفلوات السلام على النازعين عن الأوطان السلام على المدفونين بلا أكفان السلام على الرؤوس المفرقة عن الأبدان السلام على المحتسب الصابير السلام على المضلوم بلا ناصير السلام على ساكن التربة الزاكية السلام على صاحب القبة السامية السلام على من طحره الجليل السلام على من افتخر به جبرئين السلام على من ناغاه في المهد ميكائين السلام على من نكثت ذمة السلام على من هتكت حرمة السلام على من أريق بالظلم دمو السلام على المغسل بدم الجراح السلام على المجرع بكاسات الرماح السلام على الهضام المستباح السلام على المنحور في الوراء السلام على من دفنه أهل القراء السلام على المقطوع الوتيب السلام على المحامي بلا معين السلام على الشيب الخضيب السلام على الخض التريب السلام على البدن السليب السلام على الثغر المقروع بالقضيب السلام على الرأس المرفوع السلام على الأجسام العارية في الفلوات تنهشها الذئاب العاديات وتختلف إليها السباع الضاريات السلام عليك يا مولاي وعلى الملائكة المرفرفين حول قبتيك الحافين بتربتيك الطائفين بعرستيك الواردين لزيارتيك السلام عليك فإني قصدت إليك ورجوت فوزى لديك السلام عليك السلام العارف بحرمتك المخلص في ولايتك المتقرب إلى الله بمحبتك البرائي من أعدائك سلام من قلبه بمصابك مقروح ودمعه عند ذكرك مسفوح سلام المفجوع المحزون ألواله المستكين سلام من لو كان معك في الطفوف لوقاك بنفسه حد السيوف وبذلا حشاشته دونك للحتوف وجاهدا بين يداك ونصرك على من بغى عليك وفداك بروحه وجسده وماله وولدئه وروحه لروحك فداء وأهله لأهلك وقال فلئن أخرتني الدهور وعاقني عن نصرك المقدور ولم أكن لمن حاربك محاربا ولمن نصب لك العداوة مناصبا فلأنذبنك صباحا ومساءا ولأبكي أن لك بدل الدموع دما حسرة عليك وتأسفا على ما دهك وتلحفا حتى أموت بلوعة المصاب وغصة الاكتياب أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر والعدوان وأطعت الله وما عصيتاه وتمسكتا به وبحبله فأرضيتاه وخشيته وراقبتاه واستحييته وسلمت السناء وأطفأت الفتاء ودعوت إلى الرشاة وأوضحت سبل السداء وجاهدتا في الله حق الجهاد وكنتا لله طائعا ولجدك محمد صلى الله عليه وآله تابعا ولقول أبيك سامعا وإلى وصية أخيك مسارعا ولعماد الدين رافعا وللطغيان قامعا وللطغاة مقارعا وللأمة ناصحا وفي غمرات الموت سابحا وللف الساق مكافحا وبحجج الله قائما وللإسلام والمسلمين راحما وللحق ناصرا وعند البلاء صابرا وللدين كالئا وعن حوزته مراميا تحوط الهدى وتنصره وتبسط العدل وتنشره وتنصر الدين وتظهره وتكف العابثة وتسجره وتأخذ للدني من الشريف وتساوي في الحكم بين القوي والضعيب كنت ربيغ الأيتام وعصمة الأنام وعز الإسلام ومعدن الأحكام وحليف الإنعام سالكا فرائق جدك وأبيك مشبها في الوصية لأخيك وفيها الثمام رضيها الشيام ظاهر الكرم متهجدا في الظلام قويم الطرائق كريم الخلائق عظيم السواب شريف النساب منيف الحساب رفيع الرتاب كثير المناقين محمود الضرائب جزيل المواهيد حليم رشيد منيب جواب عليم شديد إمام شهيد أواه منيب حبيب مهيد كنتا للرسول صلى الله عليه وآله ولدا وللقرآن سندا وللأمة عضدا وفي الطاعة مجتهدا حافظا للعهد والوثاق ناكبا عن سبل الفساء باذلا للمجهود وفي طويل الركوع والسجود زاهدا في الدنيا زهدا راحل عنها ناظرا إليها بعين المستوحشين منها آمالك عنها مكفوفا وهمتك عن زينتها مصرفا وألحابك عن بحجتها مقروفا ورغبتك في الآخرة معروفا حتى إذا الجور مدى باعا وأسفر الظلم قناعا ودع الغي أتباعا وأنت في حرم جدك قاطئين وللظالمين مبايئين جليس البيت والمحرام معتذل عن اللذات والشهوات تنكر المنكر بقلبك ولسانك على حسب طاقتك وإمكانك ثم اقتضاك العلم للإنكار ولدمك أن تجاهد الفجار فسرت في أولادك وأهاليك وشيعتك ومواليك وصدعت بالحق والبينا ودعوت إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنا وأمرت بإقامة الحدود والطاعة للمعبود ونهيت عن الخبائف والطغيان وواجهوك بالظلم والعجوان فجاهدتهم بعد الإعاد إليهم وتأكيد الحجة عليهم فنكثوا ذمامك وبيعتاك وأسخطوا ربك وجداك وبدأوك بالحار فثبتا للطعن والضار وطحمتا جلود الفجار واقتحمتا فاصطل الغبار مجالدا بذي الفقار كأنك علي المختار فلما رأوك ثابت الجاش غير خائف ولا خاش نصبوا لك غوائل مكرهين وقاتلوك بكيدهم وشرهم وأمر اللعين جهدا فمنعوك الماء وورودا وناجدوك القتال وعاجلوك النزال ورشقوك بالسهاب والنبال وبسطوا إليك أكف بالإصطلاب ولم يرعوا لك ذماما ولا راقبوا فيك آثاما في قتلهم أولياءك ونهبه إمر حالاك وأنت مقدم في الهبوات ومحتمل للأذيات قد عجبات من صبرك ملائكة السماوات فأحدقوا بك من كل الجهاء وأدخنوك بالجراح وحالوا بينك وبين الرواح ولم يبقى لك ناصير وأنت محتسب صابير تذب عن نسوتك وأولادك حتى نكسوك عن جوادك فأويت إلى الأرض جريحا تطعك الخيول بحوافرها وتعلوك المقاطئ ببواترها قد رشعا للموت تبينك واختلفت بالإنقباض والإنبساط شمالك ويمينك تدير طرفا خفيا إلى رحلك وبيتك وقد شغلتا بنفسك عن ولدك وأهالك وأسرعا فرسكا شاردا إلى خيابك قاصدا محمحما باكيا فلما رأينا النساء جوادك محزيا ونظرنا سرجك عليه ملويا برزنا من الخدور ناشرات الشعور على الخدود لاغمات الوجوه سافرات وبالعويل داعيات وبعد العز مذللات وإلى مصرعك مبادرات والشمرؤ جالسون على صدريك مولغ سيفا على نحريك قابض على شهبتك بيده ذابع لك بمهنديه قد سكنت حواء السوق وخفيت أنفاسك ورفع على القنار أسوق وسب يا أهلك كالعبيد وصفدوا في الحديد فوق أقتاب المطيات تلفح وجوههم حر الهاجرات يساقونا في البرار والفلوات أيديهم مغلولة إلى الأعناق يطاف بهم في الأسواق الويل للعصاة الفساء لقد قتلوا بقتلك الإسلام وعطلوا الصلاة والصيام ونقضوا السننى والأحكام وهدموا قواعد الإيمان وحرفوا آيات القرآن وهمجوا في البغي والعدوان لقد أصبح رسول الله صلى الله عليه وآله من أجلك موتورا وعاد كتاب الله عز وجل محجورا وغدر الحق إذ قهرت مقهورا وفقد بفقدك التكبير والتهليل والتحريم والتحليل والتمزيل والتأويل وظهرا بعدك التغير والتبديل والإلحاج والتعطيل والأهواء والأضالين والفتن والأباطيل فقام ناعيكا عند قبر جدك الرسول صلى الله عليه وآله فنعاكا إليه بالدمع الهطون قائلا يا رسول الله قتلا سبطك وفتاءك واستبيحا أهلك وحماءك وسبيت بعدك ذراريك ووقع المحذور بعترتك وذويك فانزعت الرسول وبكى قلبه المهول وعزاه بك الملائكة والأنبياء وفجعت بك أمك الزهراء واختلفت جنود الملائكة المطربين تعزي أباك أمير المؤمنين وأقيمت لك المآتم في أعلى علين ولطمت عليك الحور العين وبكت السماء وسكانها والجنان وخزانها والهضاب وأقطارها والبحار وحيتانها ومكة وبنيانها والجنان وولدانها والبيت والمقام والمشعر والحرام والحل والإحرام اللهم فبحرمتي هذا المكان المنيف صل على محمد وآل محمد واحشرني في زمرتي وأدخلني الجنة بشفاعتين اللهم إني أتوسل إليك يا أسرع الحاسبين ويا أكرم الأكرمين ويا أحكم الحاكمين بمحمد خاتمي النبيين رسولك إلى العالمين أجمعين وبأخيه وابني عمه الأنزع البطئين العالم المكين علي أمير المؤمنين وبفاطمة سيدة نساء العالمين وبالحسن الزكي عصمة المتقين وبأبي عبد الله الحسين أكرم المستجهدين وبأولاده المقتولين وبعترته المظلومين وبعلي بن الحسين زين العابدين وبمحمد بن علي قبلة الأولين وجعفر بن محمد أصدق الصادقين وموسى بن جعفار مظهر البراهين وعلي بن موسى ناصر الدين ومحمد بن علي قدوة المهتدين وعلي بن محمد أزهد الزاهدين والحسن بن علي وارث المستخلفين والحجة على الخلق أجمعين أن تصلي على محمد وآل محمد الصادقين الأبرين آل طاها وياسين وأنت جعلني في القيامة من الآمنين المطمئنين الفائزين الفرحين المستبشرين اللهم اكتبني في المسلمين وألحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين وانصرني على الباغين وكفني كيد الحاسدين واصرف عني مكرى الماكرين وقبض عني أيدي الظالبين واجمع بيني وبين السادة الميامين في أعلى علين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني أقسم عليك بنبيك المعصوم وبحكمك المحتوم ونهيك المكتوم وبهذا القبر الملموم الموسد في كنفه الإمام المعصوم المقتول المظلوم أن تكشف ما بي من الغموم وتصرف عني شرع القدر المحتوم وتجيرني من النار ذات السموم اللهم جللني بنعمتيك ورضني بقسمك وتغمدني بجودك وكربئيك وباعدني من مكركا ونقبئك اللهم عصبني من الزلال وسجدني في القول والعمال وافسح لي في مدة الأجآل واعفني من الأوجاع والعلال وبلغني بمواليا وبفضلك أفضل الأمآل اللهم صل على محمد وآل محمد وقبال توبتي وارحم عبرتي وأقلني عثرتي ونفي إسكربتي واغفر لي خطيئتي وأصلح لي في ذريتي اللهم لا تدع لي في هذا المشهد المعظى والمحل المكرى ذنبا إلا غفرتآه ولا عيبا إلا سترتآه ولا غما إلا كشرتآه ولا رزقا إلا بسطتآه ولا جاها إلا عمرتآه ولا فسادا إلا أصلعتآه ولا أملا إلا بلغتآه ولا دعاء إلا أدبتآه ولا مضيقا إلا فردتآه ولا شبلا إلا جمعتآه ولا أمرا إلا أتممتآه ولا مالا إلا كثرتآه ولا خلقا إلا حسمتآه ولا إنفاقا إلا أخلفتآه ولا حالا إلا عمرتآه ولا حسودا إلا قمعتآه ولا عدوا إلا أرديتآه ولا شرا إلا كفيتآه ولا مرضا إلا شفيتآه ولا بعيدا إلا أدنيتآه ولا شعثا إلا لممتآه ولا سؤالا إلا أعطيتآه اللهم إني أسألك خير الغاجلآه وثواب الآجلآه اللهم أغنني بحلالك عن الحرام وبفضلك عن جميع الأنام اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا زاكيا وصبرا جميلا وأجرا جزيلا اللهم ارزقني شكرا نعمتك علي وازدني في إحسانك وكرمك إلي واجعل قولي في الناس مسموعا وعملي عندك مرفوعا وأثري في الخيرات متبوعا وعدوي مقموعا اللهم صل على محمد وآل محمد الأخيار في آناء الليل وأطراف النهار واكفني شر الأشرار وطحرني من الذنوب والأوزار وأجرني من النار وأدخلني دار القرار واغفر لي ولجبيع إخواني فيك وأخواتي المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين